النهارده بقى يا حبايب قلبي هعمل معاكم تنظيف عمود بقى كده للحصير، وهمسك بقى الشقه كده علشان بقالي 3 ايام بصراحه ما لميتش الفرش ولا كنستها كده ولا مسحتها بقى كده ولا روقت فايه. النهارده يوم النظافه، يوم الدلع، يوم الروقان، ان شاء الله الفيديو يعجبكم جدا. طبعا الحصير هناخده علشان بقى نغسله في البحر، وشايفين كميه المواعين بقى اللي انا كنت هغسلها قد ايه، والمشات كلها لميتها بتاع الشقه برضو النهارده بقى. واقول لكم على الخلطه السحريه ديت اللي انا بغسل بيها السجاد بتاعي والمشايات. الفيديو يعجبكم جدا جدا. بس يلا بقى قبل ما نبدأ الفيديو انزلوا حطوا لايك للفيديو، وما تنسوش تنزلوا تعملوا اشتراك في القناة. يلا بقى كده عايزة منكم شوية نشاط، وكلنا بقى نشجع بعض كده ونقوم علشان نخلص اللي ورانا. وكمان عايزاكم تشجعوني باللايك كده والاشتراك في القناة وتعليق جميل كده زيكم. وتعالوا بقى علشان تشوفوا هبدأ اول حاجة ايه في يوم النهاردة. اول حاجة طبعا هغسل الحصير علشان الحصير بتاعي ينشف بقى كده. واخده كده بقى نشره على البلكونة فينشف بقى، بحيث ان انا على ما اخلص ترويق الشقة كده وتظبيطها يكون الحصير بتاعي نشف. وكمان البلاط بتاعي يكون نشف، وابدأ بقى افرش الحصير بتاعي. وافرش بقى الشقة واخليها بقى ايه زي الفل. عايزه اقول لكم ان انا خدت بقى طول النهار كده ايه، من حوالي الساعه ايه، بدأت من الساعه 7 الصبح. مش هقول لكم ان انا صحيت قبل كده يعني، بس طبعا الواحد بيبقى صاحي ومكسل على ان هو يقوم يعمل حاجه، بالذات الساعتين بيبقوا بتوع الصبح دول. بس اهم حاجه تبدأوا بها يومكم الصلاه. نبدأ بس كده نتوضى كده ونصلي الفجر. عايزه اقول لكم ديت اهم حاجه، الصلاه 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 الصلاه. اول حاجه هنتسأل عليها، والحاجه الوحيده اللي احنا لو بنصلي ربنا هيغفر لنا بيها سيئات تانية كتير لو احنا بنصلي. بصوا بقى تعالوا حبيب قلبي، خدت الحصير بقى كده، ما اقولكوش خدته علشان اغسله بقى كده في البحر. طبعا عايزه اقول لكم يعني ايه، حصلت حادثه غرق كده من كام يوم. فالحمد لله انا كنت رايحه خايفه بصراحه، بس يعني ايه، لانه نصيب في حاجه بيشوفها، ومش عشان حاجة حصلت ان احنا نخاف. لا، انا بقالي سنين بغسل في البحر حصير، مواعين، اللهم صل على النبي، سجاد، بطاطين، كل حاجة بجيبها عشان اغسلها في البحر. وطبعا الهدوم. الفيديوهات كلها اللي على القناة موجودة، تقول لكم كده اكتر الفيديوهات موجودة على القناة. مصورتكم كذا حاجة، يا ريت اللي ما شافش الفيديوهات ديت يرجع ليها. بعد ما خلصت بقى الحصيرة كده، واهم حاجة الحصير ده كان جديد، فعلشان كده بقى ايه، متغسلوش الحصير الجديد بفرشة خشنة. لو في سفنجة اغسلوا بيها، او كمان لو في فرشة بس تكون ناعمة شوية علشان الحصير بقى ما يتفتلش ويتقطع مننا ويبوظ. بعد كده بقى مسكت الأروانة الألمونيا بتاعتي ديت، غسلتها، هو دعكتها بالسلكة كده بالصابونة، وهشطفها كده في المية بقى. وبعد كده هروح بقى علشان ايه، طب انت شطفتها ليه يا سمسمة، تعملي بقى ايه، هقلبها بقى كده، واخد بقى ايه المشيات بتاعتي كده اللي بفرشها قدام الحمام وقدام مثلا اوض النوم والحاجات دي، حتت صغيره كده بالخلطه دي. ايه الخلطه دي بقى يا سمسمة؟ بصوا معايا شويه شاور سجاد ومسحوق غسيل وشويه كده من الخلطه بتاعه غسيل الملابس، بغسل بقى بيهم. بصوا اكتر حاجه بتريح في الغسيل هي الحتت الصغيره دي، لانها بتبقى صغيره كده وما بتحتاجش ان انت ايه، بتاخدش مجهود كتير. بعد بقى ما خلصتها كده خدتها هوت هشطفها كده في البحر. يلا شقلب وقلب، شقلب وقلب، شقلب وقلب كده، وكل شط بشطف. بصوا بقى بعد ما خلصتهم بقى كده، الخلطة دي جميلة جدا وزي الفل. شايفين المية اللي نازلة منها، المية نضيفة قد ايه، نضيفة اهي. بحطها بقى كده على الأروانة اللي انا غسلتها ديت، هتصفي اي مية زيادة فيه. هاخد بقى كل المشايات هغسلها بنفس الخلطة وبنفس الطريقة اللي انتوا شفتوها ديت، علشان طبعا تنضف معايا. وعلى الحجرة كده بروح برضو غسلاها، بتنضف برضو وبتبقى ايه زي الفل. عايزة اقول لكم بصراحة ان انا برضو من العيد ما غسلتهمش. شوفوا العيد بقى بعد بقاله قد ايه، بس انا كنت مشغولة شوية بقى في قلب الغيط، فعلشان كده ما كنتش بغسلهم كده. اول ما خلصت بقى شغل الغيط كان عندنا شغل كتير، تشقريف وملوخية وطلع ملوخية وجرجير وحاجات كتير قوي. بس الحمد لله ان احنا خلصنا. دلوقتي بقى عندنا هدنة من شغل الغيط. يعني ايه، الارض مروية، روينا الارض، والصوت اللي انتوا سمعتوه في اول الفيديو ده صوت مكنة الري. اول ما الارض بتتروي خلاص الواحد بيقعد بقى 3 4 ايام كده 5. الارض طبعا مسقية، مش هينفع ننزلها وهي كلها طين نعمل فيها حاجة. فعلشان كده
الواحد بقى بيدور بقى الحاجة اللي هو سايبها في الشقة ما كانش بيعملها، بيبدأ بقى يعملها. شايفين بقى حتة المشاية ديت انا كنت شاريها بصراحة ب30 جنيه، وفرشاها كده بين السريرين بتوع البنات، قصاد الكومودينو على طول. وادي الحصير اهوت، 3 حصيرات اهوت بعد ما غسلتهم انا كنت جايباهم 2 في 4 و2 في 4، وكان في حصيرة فيهم اللهم صل على النبي 1.5 متر في 3. شوفوا بقى لولو جاية تعمل زي هات وبتمسك الفرشة عشان تغسل. اقعدي يا لولو استريحي. عايزة تمسك الفرشة، بصوا دلوقتي بتقلد اي حاجة وبتعمل اي حاجة، كل حاجة بتشوفها عايزة تقلدها وعايزة تعمل زيها. ربنا يا رب يحميها ويحملكوا ولادكم وتشوفوهم احسن ناس في الدنيا. بعد ما خلصنا بقى كده بصوا بقى نخلص وناخد طشت المواعين ده بقى هنمسكه بقى كده عشان اغسله. بس انا كنت تعبت بصراحة، خلاص بقى قلت بقى المواعين دي اغسلها وانا قاعدة. يلا بقى عايزة شوية نشاط، عايزة شوية حركة، عايزة شوية لايكات حلوة كده زيكم. وما تخافوش يا جماعة، والله اللايك ده ما بيكلفكوش اي حاجة، بس بيرفع القناة. ربنا يخليكم يا رب ليا ويديمكم نعمة في حياتي يا رب، اللهم امين. بعد ما خلصت بقى كل الفرش بقى كده زي ما قلتلكم، هندخل بقى دلوقتي على الشقة. مسكت الشقة هبيت العنكبوت بقى منها، اللي كان موجود في السقف والجدران، وكمان دعكت كويس اوي كده تحت الحواض كده البلاط. طبعا الشقة بتاعتي مش مفروشة سيراميك مش معمولة سيراميك يعني ولا اي حاجة، هي معمولة بلاط على الاساس. طبعا حلوة برضو جدا، كل حاجة فضل ونعمة من ربنا. عايزة اقول لكم لو انتي قاعدة في شقة ملك بتاعتك، يعني تحمدي ربنا ان انت مش مأجرة شقة وبتدفعي لها ايجار ومية وكهرباء وحاجات كتير. لا الحمد لله الحمد لله، انا بحمد ربنا فضل ونعمة من ربنا. طبعا البقعة اللي انتوا شايفينها في البلاط ديت كانت بقعة حنة سمرة، البنات كانوا حاطين قبل العيد بيوم. طبعا مش عارفة انا دعكتها كويس جدا كده بس ما طلعتش، وسامحوني ان انا اللي بصور كده لان طبعا النور كان قاطع فالفيديو مش متظبط في الاضاءة. النور كان قاطع، بس انا قلت بقى مش عشان النور قطع يعني منكملش، كملت برضو النور قطع مش مشكلة. اكتر حاجة عندي بتبقى مش مبشوفش يعني فيها قوي ضلمة قوي المطبخ بتاعي بيبقى ضلمة كحل. مش عارفة اللي بيبقى ناحية جوه مش ناحية الشارع فيبقى ضلمة قوي. بس انا الحمد لله يعني نورت الكشاف بتاع التليفون لحد ما خلصت بقى وعملته وظبطت. بعد ما خلصنا بقى شدينا كل المية الزيادة اهوت ومسحنا، وهجيب دلوقتي بقى قماشة كده نمسحها. شايفين لولو بقى اهيت عمالة تشد في الجردل بتاع التسييق زي ما تشوفوا الواحد بيعمل. فهجيب بقى دلوقتي الشرشوبة وابدأ انشف بقى كل المية الزيادة اللي انتوا شايفينها ديت بالشرشوبة بتاعتي. وبعد كده هسيب البلاط لمدة ساعة على ما يكون خلاص نشف خالص من المية الزيادة، وهيكون كمان الحصير بتاعي نشف على البلكونة. انا منشراه بقى على البلكونات وهيكون خلاص بقى حلو قوي. هفرش بقى الشقة كلها كده واشغل المراوح عشان كمان تساعد ان البلاط ينشف. وزي ما قلتلكوا الواحد لازم يحمد ربنا على كل حاجة موجودة عنده. في ناس اللي يشوف بلاوي الناس تهون عليه بلوته فعلا. في ناس كتير مأجرة الشقق وبتدفع ونفسها ان يبقى عندها شقة ملك. في ناس كتير ربنا مش مديهم شوية تعب ومش مستريحين في الدنيا، فالواحد يحمد ربنا على نعمة الصحة والستر، وهم دولت اهم حاجة في الدنيا. اهم حاجة الصحة والستر. دلوقتي بقى خلاص البلاط بتاعنا نشف، نبدأ بقى نفرش بقى الحصير. طبعا انا لميت الحصير الجديد وهبدأ وهفرش الحصير القديم علشان بالذات بقعة الحنة ديت. فقلت بقى خلاص البنات كده هيبوظوا الحصير الجديد، فقلت ارجع على قديم وافرش القديم تاني. يا رب كلنا بقى نقول الحمد لله ونحمد ربنا كتير. هنفرش بقى واحدة جنب واحدة كده لحد ما نظبط الركنة ونظبط الشقة، ويا رب في النهاية يكون الفيديو عجبكم. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش بقى تحطوا اللايك.